بقى بعد ما استوت، طبعا شلت الخيط اهو خلاص. شوفوا بقى المرته دي بتتاكل بقى ايه، طعمها جميل قوي. خلاص احنا بقى ايه هندهنها عشان ندخلها الفرن تتحمر. هناخد بس ايه معلقه واحده بس دبس رمان عشان بس تدي اللون الذهبي الجميل. حاجه بسيطه بس كده اهو، وتدي مزازه. طبعا احنا طابخين جنبها محشي كرنب. هبقى انزل برضو الوصفه بتاعتها في فيديو لوحده. خلاص كفايه كده. خلاص هناخد معانا معلقه ايه كاتشب او باربيكيو او اي صلصه طماطم كده. في ناس بتحط عسل، معلقه عسل، بس انا طبعا حاطه دبس رمان اهو، هيديك مزازه وفي نفس الوقت هيديك اللون الذهبي اللي هو ايه بتاع البطه ده لما بتخرج من الفرن. بس كده ندهنها كده. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. خلاص ونقلبها الناحية التانية كده. بس كده هندخلها بقى الفرن. بعد ما تطلع هنوريها لكم بقى. بس كده تدخل على الفرن تتحمر على الشوايه. شوف بقى يا حنبوسه دي بعد ما طلعت من الفرن، شوف بقى اللون الذهبي الجميل ده. طبق بص كده ايدي. ايدك حلوه اه. وشوف الشوربه بقى جميله. مش عارفه انا حبيت الشوربه، هي سخنه. بس بقى ايه رايك يا حموزه؟ بطه حلوه صح؟ مش عايزه. ايه رايك يا حموزه؟ حلوه وشوفوا حلو. ايه رايك يا حموزه بقى في البطايه؟ خلاص اهوت خلاص. حلوه؟ شوف المرته جميله ازاي والشوربه بقى والبطايه جميله ازاي. يلا بقى تشجعوا حموز عشان هو اللي طبخ النهارده البطايه صح؟ اعملوا ايه؟ لايك واشتراك وتفعلوا زر الجرس. باي باي في باي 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 باي.